حصريا على موقع نداء الإسلام. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالله سبحانه وتعالى قد جعل حاميا للدين وجعل له حماة، ودفع الله سبحانه وتعالى الشر بالإصلاح، وذلك أن فطر الناس تكون مستقيمة ثم تحيد عن منهاج الله جل وعلا، ثم تعود إلى الصراط المستقيم بإعادة الله عز وجل لها. ولهذا شرع الله عز وجل الإصلاح، وشرع سبحانه وتعالى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، حتى يكون الناس على معرفة بالحق ولو لم يفعلوه، وعلى معرفة بالباطل ولو فعلوه. فإن معرفة الناس بالشر وتمييزهم له علامة أو دافعا لإقلاعهم عنه ولو بعد حين. ولهذا شرع الله عز وجل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وشرع الله سبحانه وتعالى إصلاح ما فسد من أحوال الناس، وشرع الله الدعوة إلى الخير. ولهذا بعث الله سبحانه وتعالى الرسل يأمرون الناس بالخير وينهونهم عن الشر، لأن النفس مجبولة على مخالفة التزام الأمر على سبيل الدوام، لما يجتالها من شياطين الإنس أو شياطين الجن أو النفس الأمارة بالسوء. ولهذا يبعث الله عز وجل الأنبياء واحدا تلو الآخر حتى يصححون ما اعوج من طريق الناس ومنهاجهم. ولهذا تكرر إنزال الأنبياء حتى أرسل الله عز وجل أنبياء وأنزل عليهم كتبا، فكانت الرسل أكثر من 3000 نبي يرسلهم الله سبحانه وتعالى إلى أقوام. فكان الأنبياء يرسلون إلى أقوامهم خاصة، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرسل إلى الناس كافة. لهذا قال الله عز وجل: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، وذلك لوضوح الرسالة وختام الأنبياء. فجعل الله عز وجل كتابا مهيمنا على ما سبق من الكتب، ونبيا ناسخا لسائر الشرائع السابقة. فجعل الله سبحانه وتعالى كتابه غاية في الإحكام، ونبيه غاية في البلاغ، فما من خير إلا ودل الأمة وأرشدها إليه، وما من شر إلا وحذر الأمة منه. فعلى الإنسان أن يلتمس الشر عينا في كلام الله فيجد التحذير من ذلك، أو في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن لم يجده عينا فسيجده وصفا أو إشارة أو إلماحة، وهذا ظاهر بين. ولهذا ما من خير إلا دل الله عز وجل بنبيه الأمة إليه، وما من شر إلا وحذر الله عز وجل الأمة منه بواسطة نبيه عليه الصلاة والسلام. لهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إمام المصلحين، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والإصلاح جعله الله عز وجل على مراتب مع بيان أهميته. كثير من الناس لا يدرك حقيقة الإصلاح من جهة ماهيته ولا أهميته ولا مراتبه ولا مواضع نزوله، وإنما يعرف ويدرك حقيقة الإصلاح العامة، ولكن الفائدة منه والثمرة من ذلك وحدود المصلح وغايته التي يريد أن يصل في الناس منها لا يدرك ذلك أكثر الناس. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إمام المصلحين والهادي في بيان الحق، فلما كان في ختام دعوته أرشد الناس إلى هذا المنهج القويم والصراط المستقيم، فقال الله جل وعلا: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. يعني هذه السبيل التي سلكها النبي في مكة وأصلح في حال المشركين وكفار قريش، والنبي عليه الصلاة والسلام أيضا ما كان معه في المدينة من مسائل الإصلاح،
هذا هو الصراط المستقيم الذي كان عليه النبي. ولهذا استعمل الله عز وجل مع نبيه أسلوب الإشارة فقال: قل هذه سبيلي، أي هذه الخطى التي مشيتها في مكة وفي المدينة سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، ومن اتبعني فعليه أن يسلك تلك الطريق فهو على هدى. ولهذا ينبغي أن نبين جملة من الأمور في مسائل الإصلاح من جهة أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أولها أن الله عز وجل جعل الإصلاح هو حامي بيضة الخير، أي خير يدعو إليه الإنسان لا بد أن يحميه بالإصلاح، ومعنى الإصلاح هو أن ينفي الإنسان الدخيل في ذلك الخير الذي لديه. وإذا لم يحميه الإنسان أو لم يحمي الإنسان الخير الذي لديه فإنه يأتي الشر إليه شيئا فشيئا حتى يزيله. ولهذا نقول إن الإصلاح هو نفي الدخيل على الشيء. الإنسان حتى في أثاث منزله في طاولته إذا تركها لشهر وشهرين وسنة وسنتين يأتيها دخيل من التراب ومن الغبش عليها حتى يغير معالمها. وأما الإصلاح هو تعاهدها من الدخيل فيها. ولهذا الأفكار والآراء والعقائد يأتي إليها شيء من الدخيل على أذهان الناس وقلوبهم، تحتاج إلى تكرار من مسائل الإصلاح حتى تزيل ذلك على سبيل الدوام. ولهذا كثير من الناس يقول تكرار الحق ما الفائدة منه والناس تعلمه، لأن ثمة شيء من الدخيل الدقيق يأتي بتغيير الحق شيئا فشيئا لا يدركه الناس حتى يتغير الحق ويتفاجأ الناس بذلك. الأنبياء والمرسلين كان الله عز وجل يبعثهم إلى أممهم ويقومون بتكرار الحق. لماذا؟ حماية له تنظيفا للأفكار والقلوب من أن يطالها أو ينالها شيء من التغيير والتبديل. ولهذا من نظر إلى القرآن يجد أن معانيه ثلاثة: المعنى الأول توحيد، الثاني أحكام حلال وحرام، الثالث قصص. قصة موسى ذكرها الله عز وجل في عدة مواضع بصيغة وصورة متقاربة. التوحيد يذكره الله عز وجل في مواضع عديدة، الأحكام من الحلال والحرام كذلك، لأن التكرار مقصد في بيان الحق وإثباته، ونوع من نفي خبث ودخيل ربما لا تدركه ولا تراه. ولهذا كثير من الناس يقول فلان إذا أمرته بالمعروف ونهيته عن المنكر لا يستقيم، ثم أيضا قد بينت الأمر بقول واحد وكفى وعليك أن تكف عن المزيد في ذلك، وهذا قول خطأ. لماذا؟ لأن الله عز وجل أرسل المصلحين ليصلحوا البواطن والظواهر. هذا ما زال في ظاهره يرتكب الخطأ، ولكن باطنه ينبغي أن يعلم اليوم وبعد اليوم أن هذا الفعل محرم. لماذا؟ حتى لا تأتي أمة بعد ذلك وتقول إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون، لم نسمع بأحد من قبل قال إن هذا الأمر محرم. كثير من الناس يتلبسون بالمحرمات، فأنت تنكر عليهم اليوم هذا المحرم ويستمرون على ذلك. أنت تخاطب الأمرين، تخاطب الظاهر وتخاطب الباطن. هو مستمر بالظاهر وأنت تسعى على أطر الباطن أن يقر بأن هذا الفعل محرم ولو استمر عليه. وهذا الأمر الذي تقوم بإنكار الباطن عليه ربما يرجع بعد سنة أو سنتين أو 3 سنوات. لماذا؟ لأن ذلك الأمر قد غرسته في نفسه. ولهذا أعظم حجة واجهت الأنبياء في إصلاح الأمم حينما جاءوا إلى أقوام انقطعت الدعوة وانقطع الإصلاح ولم يكن ثمة بيان للحق. لماذا؟ لأن الناس يظنون أن التذكير هو بالامتثال، وإن لم يمتثل الناس فعلى الناس أن يكفوا. حينئذ تتغير البواطن مع الظواهر. كثير من الناس يقعون في المحرمات على اختلاف أنواعها، منها صغيرة ومنها كبيرة، نظر محرم أو غيبة أو نميمة أو شرب الخمر أو زنا أو غير ذلك، يقرون بالتحريم. الناس تأتي إليهم وتنبه لهم أن هذا الأمر محرم. إذا رأوا أنهم لا يقلعون عن ذلك ثم سكتوا. لماذا؟ لأن الناس كابروا. بعد 20 سنة أو 30 سنة سيتحول ذلك الفعل الذي يفعلونه من حرام في الظاهر إلى أن هذا الفعل حلال، بدلا من أن يفعلوه شهوة يفعلونه إباحة كسائر الأفعال. ولهذا المصلحون يأمر الله عز وجل أن يتوجهوا إلى الناس بالخطاب أن تبقى القلوب لديها وجل أن هذا الفعل محرم ولو كابرت وعجزت عن نفسها أن تنقاد لأمر الله سبحانه وتعالى، حتى لا يأتي جيل بعد ذلك إذا جاء منكر قالوا لم نسمع بهذا القول.
بل سمعت به وما زلت تكابر في الظاهر، أما الباطن فأنت تعلم لأنك تسمع به اليوم وتسمع به العام الماضي وتسمع به الذي قبله. أما عملك في ذاتك فهذا إليك لابد أن يكون العلم حاضرا في قلبك، لابد أن يكون العلم حاضر في قلبك. لهذا النبي صلى الله عليه وسلم بقي يدعو الأمم والقبائل إلى الحق وإن لم يؤمنوا. نوح عليه السلام مكث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما يدعوهم، ومع ذلك قال الله عز وجل: وما آمن معه إلا قليل. وهو يكرر وينوع بالصيغة، دعاهم سرا وعلانية، ليلا ونهارا، التمس جميع الأوقات. ربما يكون الإنسان ليس بحاضر الذهن في الليل وحاضر في الصباح، العكس، يحتاج إلى العلانية، يحتاج إلى الإصرار، يحتاج إلى الترهيب، يحتاج إلى الترغيب، يحتاج إلى أنواع متنوعة، فتقلب في هذه الدائرة وثم ثبت. لماذا؟ لأن الإصلاح لا يلزم منه تحقق النتيجة، وإنما عليك أن تستمر في هذا الأمر. ولهذا أمر الله سبحانه وتعالى بالإصلاح لفوائد معدودة، منها أن يبقى حاضرا في أذهان الناس وفي قلوبهم أن هذا الأمر محرم ولو مكثوا فيه ولو بقوا فيه. لماذا؟ حتى لا يصبح دينا ممسوخا، لأن المعصية أهون من العقيدة. الشخص يقع في أمر محرم يعصي الله عز وجل به وهو يعلم أنه محرم، أهون عند الله من أن لا يفعل المحرم ويعتقد أن هذا حلال. ولهذا شخص يشرب الخمر ويعتقد أنه حرام، أيهم أهون؟ شخص لا يشرب الخمر ويعتقد أنه حلال، أيهم أخطر؟ الأخطر الذي يعتقد أنه حلال مع أنه لا يشرب الخمر. لماذا؟ لأن ذلك الاعتقاد تبديل للدين، وهذا فعل وممارسة من المعاصي. ولهذا نحن نسعى إلى تصحيح ماذا؟ الباطن وتصحيح الظاهر، إلى تصحيح الباطن وتصحيح الظاهر. قد لا يقلع الإنسان في الظاهر، ولكن نحتاج أن يبقى عقيدة أن هذا الفعل هو الذي أمر الله عز وجل به، وذلك الترك الذي نهى الله سبحانه وتعالى عنه، فيجب على الإنسان أن يتركه. وهذا من الأمور المهمة. لما هجر هذا الأمر فجاء الأنبياء شق عليهم. لماذا؟ لأنه انتزع من الباطن والظاهر الهيبة لهذا الأمر المحرم، فجاءوا قالوا: لم نسمع بهذا من قبل، ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وهم صادقون، كان القرون السابقة كان فيه مصلحون، ولكن لما رفض الناس من الاستجابة في الظاهر تركوا ذلك، لأنهم يظنون أن الإصلاح يتعلق بالظاهر فقط. نقول لا، بل يتعلق بالظاهر ويتعلق بالباطن، يتعلق بالظاهر ويتعلق بالباطن. ولهذا تجد كثيرا من الناس يفعلون المحرمات ويستحي من بعض الناس أن يراه. الناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر حتى يستمر في هذا الحياة، يستمر فيه هذا الحياة. وربما على هذه المعصية 20 سنة لا يحب أن يراه أبوه ولا أن تراه زوجته ونحو ذلك. لماذا؟ لأن الناس تتحدث بأن هذا الفعل لا يجوز، لكن لو سكت الناس بعد 5 سنوات 6 سنوات لا يستحي من أحد، ثم ينتقل الأمر من معصية إلى تبديل، إلى تبديل. لهذا أمر الله عز وجل بالإصلاح على سبيل الدوام، تغير الأمر أو لم يتغير، حتى يكون الأمر حاضرا في أذهان الناس. الأمر الثاني أن الله سبحانه وتعالى يحمي الأمة ما رفع صوت الإصلاح. لهذا ثمة معادلة: الفساد إذا انتشر في الناس والظلم إذا انتشر في الناس ينزل الله عز وجل العقوبة، تسقط الدول، تحدث فتن في الناس. ولكن إذا وجد الإصلاح حمى الله عز وجل الأمم والدول والشعوب من البلاء والفتنة. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الصحيح لما قام في ليلة من الليالي قال: ويل للعرب من شر قد اقترب، اليوم فتح من ردم يأجوج وماجوج هكذا، وحلق بين أصبعه السبابة والإبهام. قالت أم المؤمنين عليه رضوان الله: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث أنهلك وفينا الصالحون. ثمة صالح وثمة مصلح، مصلح واحد خير من ملء الأرض من الصالحين. لماذا؟ لأن الصالح في ذاته لا يلزم من ذلك أن يكون مصلحا، يذهب من بيته إلى موضع عبادته ثم يصلي ويرى المنكرات عن يمينه وشماله ولا يقيم في ذلك وزنا. أما المصلح يحمي الله عز وجل به الأمة
وهو كحال المظلة التي تحمي الأمة من البلاء. ولهذا يقول الله عز وجل: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولكن إذا لم يكن ثمة مصلح يقوم، قد تكون دولة أو بلدة فيها 1,000,000 وهؤلاء فيهم فساد وفيهم مصلح واحد يجهر بالإصلاح، هذا يضع يديه أمام البلاء حتى لا ينزل على الأمة. وإن واجهه الناس باللوم والعتاب والذم والسب والشتم. ولهذا حمى الله عز وجل أمة محمد عليه الصلاة والسلام من أن ينزل عليهم العقاب وهو فيهم عليه الصلاة والسلام. الأمر الثاني: وهم يستغفرون. إذا استغفروا يعني أنهم هم نفوا الخبث بواسطتهم. أما وجود المصلح والبريء ينزل الله عز وجل. ولهذا يقول الله عز وجل: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، يعني تأخذ الصالح والطالح، أما المصلح فإن الله عز وجل يحمي به الصالح والطالح. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله عز وجل أمر بقرية أن يخسف بها، فقالت الملائكة: إن فيه عبدك فلان، فيقول الله عز وجل: ففيه فابدأوا، لأنه لم يتمعر وجهه لحرمات الله سبحانه وتعالى، يعني لم يكن من المصلحين. لهذا نقول إن من فوائد الإصلاح هو حماية الأمة من نزول البلاء. قد يقول قائل: إذا لم تستجب الأمة لنداء ذلك المصلح والمصلح فيها، فكيف يحمي الله عز وجل الأمة من نزول البلاء وكلها فاسدة إلا وجود هذا المصلح ومن معه؟ نقول إن الله سبحانه وتعالى يحمي الأمة بوجود المصلح. لماذا؟ لأنه يبقي تلك المخالفات على أنها أفعال لا عقائد. انظروا الآن إلى كثير من بلدان العالم، انظروا إلى الأرض من جهة معصية من المعاصي، مثلا الزنا. تجد الزنا في بعض البلدان يفعل لكن الجميع يقرون بأنه محرم. تجد إلى البلد التي تليها يوجد نصفها يقرون بأنه حرام ويفعلونه، ونصف يقرون بأنه حلال. تجد بلدا آخر يقرون به بأنه حلال جميعا. ولهذا تجد مثلا في دول الغرب من أوروبا وغير ذلك يقولون بأن الزنا حرية للإنسان وهو من أمور الحلال. هذا تبديل في الظاهر والباطن، تبديل في الظاهر والباطن. ولهذا نقول إن الله سبحانه وتعالى أمر بالإصلاح حتى يبقى الخير والشر مستقرا في القلوب وإن لم تعمل الجوارح بجميعها. الأمر الثاني أن الله عز وجل يحمي الأمة بالمصلح. وأما ما يتعلق بمنهج الإصلاح الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر به الناس، النبي صلى الله عليه وسلم أول ما أمره الله عز وجل بالإصلاح، أول رسالة أمره الله عز وجل بأن يدعو عشيرته الأقربين، وأنذر عشيرتك الأقربين. لماذا النبي عليه الصلاة والسلام أول ما أمر بدعوة الأقربين؟ لأنه أول من يخالطهم وأكثر من يخالطهم الإنسان هم أحق الناس بالإصلاح. لماذا؟ لأنه يرى المنكر أكثر فيهم أكثر من غيره. فالحجة تقوم على الإنسان في الوضع الذي يراه أكثر من غيره، أهل بلده أكثر أولى من الأبعدين. هذا أمر. الأمر الثاني أن النبي صلى الله عليه وسلم وكذلك سائر المصلحين هم بحاجة إلى تهيئة بيئة صالحة حولهم يركنون إليها، لأن الإنسان يحارب إذا لم يكن حوله ووجد الخذلان من الأقربين فإن ذلك يفت في عضده. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم بدأ بمن حوله، بدأ بزوجه خديجة عليها رضوان الله، بدأ بأبناء عمومته كعلي بن أبي طالب، بدأ بعمه أبي طالب، وهكذا منهم من آمن ومنهم من لم يؤمن. ثم أمره الله عز وجل بإعلان للأبعدين حتى يكون للإنسان حصن. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم وهو نبي تبقى فيه صفة البشرية والعبودية لله سبحانه وتعالى، ويحتاج عليه الصلاة والسلام مع إعانة الله عز وجل له إلى معين في ذلك. ولهذا وقف معه أبو بكر، خديجة عليها رضوان الله، أسماء عليها رضوان الله، بل وقف معه عمه أبو طالب وهو لم يؤمن برسول الله صلى الله عليه وسلم. ذلك أن الإنسان إذا هيأ بيئة قريبة منه
في أمر الإصلاح ركن إليها، كان موضعا لبث همومه وشكاويه ونحو ذلك، حتى لا يخذل، لأن ثمة خصوم وعداوة وثمة خذلان. الخذلان يكون من الأقربين الذين يتوقع الإنسان منهم نصرة، ثم يخذل من أقرب الناس إليه، هذا أشد وقعا على الإنسان. لهذا أمر الله عز وجل بأن الإنسان يقوم بالإصلاح في الأقربين. من الأمور المهمة في أبواب الإصلاح أن يعلم الإنسان أن النبي صلى الله عليه وسلم حينما ورث هديه وورث شريعته للناس ورثها وطالب بحمايتها بالإصلاح بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، حذر من التهاون في ذلك، ثم بين أيضا أن العقبات التي مرت على النبي عليه الصلاة والسلام ستمر أيضا على المصلحين. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام حينما قال الله عز وجل له: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، إشارة إلى أن ذلك الإرث الذي أعطاه لن يعطيك إرثا سالما، بل ما فيه من ابتلاء أيضا سيأتيك معه، ولكن يختلف. ولهذا الله عز وجل لما أنزل على النبي عليه الصلاة والسلام أنواع البلاء، حوصر كما جاء عند ابن إسحاق في شعب مكة 3 سنين، ضرب النبي عليه الصلاة والسلام، شج رأسه، كسرت رباعيته وأدميت قدميه، أخرج من بلده، صدر ماله عليه الصلاة والسلام، وقع في عرضه عليه الصلاة والسلام. أنواع البلاء نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم كله. لماذا؟ شيء رضيه الله عز وجل لنبيه قدرا، رضيه الله سبحانه وتعالى لنبيه قدرا، إشارة إلى أنه ينبغي للإنسان أن يستصغر نفسه في مقام النبي إذا نزل به بلاء من مثل ذلك، أن لا يترفع عن مثل هذا. فقد نزل على النبي عليه الصلاة والسلام من أنواع الهموم في سبيل الله ما لا يطيقه إلا ولي من أولياء الله. ولهذا ينبغي للإنسان إذا نزل به بلاء أن يتذكر من سلف وعلى رأسهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء في الصحيح في حديث عائشة تقول: قلت للنبي عليه الصلاة والسلام: هل لقيت من قومك أشد من أحد؟ لأن عائشة صغيرة لا تذكر كل ما كان في زمن مكة، ولكنها تذكر ما حصل للنبي عليه الصلاة والسلام من غزوة أحد وجرح النبي عليه الصلاة والسلام، وكذلك رجوع المنافقين، وما حصل أيضا من مقتلة لبعض الخيار من أصحابه. وحصل النبي عليه الصلاة والسلام من ذلك حزن شديد، وقد قتلت قريش عم رسول الله صلى الله عليه وسلم حمزة، وكان النبي عليه الصلاة والسلام يقف على جثته فيقال: لا أصاب بمصيبة بعدك، يعني أن مثل هذه المصيبة لا أصاب بشيء أعظم من ذلك. تقول عائشة عليه رضوان الله للنبي عليه الصلاة والسلام: هل لقيت أشد من أحد؟ يقول: يا عائشة، لقد رأيتني حينما عرضت نفسي على ثقيف وطردوني، يعني من الطائف، خرجت مهموما على وجهي فلم أفق إلا وأنا بقرن الثعالب، بين الطائف وبين قرن الثعالب 46 كيلو على قدمي. الإنسان يخرج مهموم من بيته لهم ولمصيبة أو لضيق وحرج، يفيق من هذا 100 متر 200 300 كيلو أو نحو ذلك، لكن 46 كيلو وليس على دابة على قدميه، من الهم الذي يجده النبي عليه الصلاة والسلام. يقول: خرجت ولم أفق إلا وأنا بقرن الثعالب، فنظرت إلى السماء فإذا أنا ببياض عظيم، فإذا جبريل فيقول لي: يا محمد، إن الله اطلع على ما قاله قومك لك، وإن الله أرسل إليك ملك الجبال ليستأذنك أن يطبق عليهم الأخشبين وهم الجبلين. ماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام؟ قال: لعل الله أن يخرج في أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. في هذا دروس وعبر عظيمة، منها أن الله سبحانه وتعالى جعل النبي مهموما يمشي على قدميه 46 كيلا. لماذا ما أنزل عليه النصرة في أول خطواته من الطائف؟ والله سبحانه وتعالى قادر جل وعلا على ذلك. لماذا أخر ذلك إلى مثل هذا الأمر؟ نوع من التربية لهذا النبي، ونوع للتربية أيضا لمن جاء بعده ألا يستكبر عن ألم رضيه الله عز وجل قدرا لنبيه، فلست أزكى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني أنه ينبغي للإنسان ألا يجعل رسالته موضع للتشفي والانتقام. هذه رسالة ليست تجارة،
ليست تجارة تقوم بالمغالبة فيها وتنتصر، مش هذه رسالة تؤديها إلى الناس، الحمل في ذلك من الله، إن استجاب الناس، وإلا عليك ألا تقدم حظوظ النفس تنتصر من فلان، لأنها ليست نعرة جاهلية وليست أحساب وليست انتصار وطنية أو قبلية أو غير ذلك، وإنما هو أمر الله سبحانه وتعالى. ولهذا ينبغي الإنسان أن يقدم أمر الله عز وجل على جميع حظوظ النفس. كذلك أيضا ينبغي للإنسان أن يعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال لعل الله أن يخرج من أصلابهم، يعني أن النتيجة ربما تكون في زمن ليس فيه أنت، لست فيه أنت الآن دعوت هذا الرجل فاستجاب، هذا الرجل دعا ذرية أولئك الآخرين فاستجابوا، وأنت أخذك الله سبحانه وتعالى. أنت تريد الهداية لجيل أو جيلين أو ثلاثة، وليس من الضرورة أن تستمتع أنت بالأتباع، ليس من الضرورة أن تستمتع أنت بكثرة الجماهير والأتباع. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعل الله أن يخرج من أصلابهم، والنبي صلى الله عليه وسلم يعلم أن مثل الأصلاب يخرج من أصلابه، يعني لم يولدوا بعد، وأن النبي عليه الصلاة والسلام في تلك المرحلة يعلم أن أعمار الأمة بين 60 و70، يعني أن النبي عليه الصلاة والسلام لن يدرك هؤلاء، ولكن الثمرة جاءت اليوم أو جاءت بعد ذلك لا يعني ذلك شيء. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام يقول مبينا ومحذرا من التفات الناس للأتباع، يقول عليه الصلاة والسلام يأتي النبي يوم القيامة ومعه الرجل، والنبي ومعه الرجلان، والنبي وليس معه أحد. تخيل نبي يأتي يوم القيامة ويقال وين الأتباع؟ يقول لا يوجد أتباع. لماذا لم تغير المبدأ؟ تبحث عن منهج آخر ترضي الناس؟ لم تتنازل حتى تجد ببعض الأتباع؟ لا، هذه الرسالة كاملة التي طلبت أن أعرضها للناس، ولكن لم يأتني أحد وصبرت حتى قبضتني على هذا الأمر. وهذا فيه رسالة إلى أنه ينبغي للإنسان أن يعلم أن دين الله كامل، دين الله كامل، لا يقبل لأحد من الناس أن يساوم عليه أو أن يبدله أو أن يغيره طلبا للجماهير أو كسب الناس. هو دين شرعه الله عز وجل على الإنسان أن يبلغه للناس نزيها نظيفا، جاءك الناس أو لم يأتوك. إذن ما الذي يغيره الإنسان؟ نقول يغير الإنسان الأسلوب، يغير الوقت. ولهذا نوح عليه السلام مكث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما. ما الذي غير؟ دعوت قومي ليلا ونهارا، يعني مدار الساعة. أتيتهم في الصباح، ربما الصباح في أذانهم شيء أو مشاغل أو كسب رزق، أتيتهم في الظهر، أتيتهم في العصر، أتيتهم المغرب، أتيتهم العشاء أو غير ذلك، سرا وجهارا، يعني على سبيل الانفراد، على سبيل العلانية، بجميع الأساليب. هذا الذي يغيره الإنسان، الأسلوب. أما بالنسبة لمادة الرسالة ليس لأحد أن يغير فيها شيء. ولهذا الله سبحانه وتعالى جعل المرسلين وهم الأنبياء مبلغين، وما على الرسول إلا البلاغ، يعني كأن هذا الرسول هو مبلغ كلاما عن الله سبحانه وتعالى. إذن هو ليس صاحب الرسالة. ولهذا سمى الله عز وجل الرسل رسل لأنهم حملة لكتاب يوصلونه إلى الناس. سنة النبي عليه الصلاة والسلام وحي من الله سبحانه وتعالى، سنة الله سبحانه وتعالى، سنة النبي عليه الصلاة والسلام وحي من الله، ليست من النبي عليه الصلاة والسلام وإن تلفظ بها النبي عليه الصلاة والسلام. لهذا يقول الله عز وجل وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. لهذا عظم الله عز وجل كلام نبيه لأنه وحي. لهذا يقول الله عز وجل مخاطبا أبا بكر وعمر، والخطاب بذلك يدخل فيه عامة الأمة: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. هل هذا لمجرد الكلام أو لأن كلامه وحي؟ لأن كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي، وهذا تشريف لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وكذلك أنه ينبغي للإنسان أن يتواضع لكلام الله ووحي الله، كلامه سبحانه وتعالى في كتابه أو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم مما رواه النبي عن ربه معنا، أن يتواضع له حتى بعد وفاته. إذا سمع رجلا يحدث بحديث عن رسول الله عليه أن ينصت وأن يذعن، لأن هذا بلاغ عن رب العالمين.
كثير من الناس إما الإعراض في حال سماع كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم أو رفع الأصوات واللغو، هذا من محبطات الأعمال من حيث لا يشعر الإنسان. ولهذا ينبغي للإنسان إذا سمع كلاما ينبغي له قدر وسعه وإمكانه ألا يقوم إلا وقد انتهى الإنسان. لماذا؟ لأنه يبلغ عن رب العالمين، يبلغ عن رب العالمين. إذا سمع كلاما في مذياع ويتلو حديثا عن رسول الله عليه ألا يغلق ذلك المذياع إلا في نهاية ذلك الحديث، وإن لم يكمل بقية الأحاديث حتى لا يقطع ذلك احتراما وإجلالا لكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء في الصحيح أن النبي عليه الصلاة والسلام كان جالسا في مسجده وأصحابه حوله حلق، فقدم 3 نفر، أما أحدهم فوجد فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الثاني فجلس خلفه، وأما الثالث فأدبر ذاهبا، يعني نظر إلى هذه الحلقة ثم نظر فيهم ثم خرج. لما قضى النبي عليه الصلاة والسلام قال: ألا أخبركم خبر النفر ال3؟ لأن الصحابة كأنهم رأوا هؤلاء ال3 الذين دخلوا جميعا وتغيرت أحوالهم، واحد دخل وانضم إلى الحلقة، واحد بعدهم، وواحد أدبر. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أما الأول فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الثاني فاستحي الله منه، يعني ما وجد فرجة في الحلقة، لم يستطع أن يذهب حتى يدع ذلك الذكر، واستحيا وجد فرجة لم يجد ثم انضم خلف الناس، قال فاستحي الله منه. أما الثالث فأعرض الله عنه. لماذا؟ لأن المادة التي يعرضها النبي عليه الصلاة والسلام من كلام هي من كلام رب العالمين وبلاغ عن الله، فلماذا تعرض عن شيء ساقه الله عز وجل إليك من خير السماء؟ فوجب عليك أن تعتني به. لهذا جعل الله عز وجل وحيه نعمة ورحمة. يقول الله سبحانه وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فضل الله الإسلام، ورحمته القرآن، وهي أعظم نعمة ينعم الله عز وجل بها على العباد أن هداهم، وإلا لتناحروا وتقاتلوا ووقع فيهم الفجور والسفاح والغيبة والنميمة والظلم في الأموال وغير ذلك. العرب في عقولهم من أعقل أهل الأرض وأكرمهم خلقا وأشدهم غيره، ولكن لما انقطع عنهم الوحي شابهوا البهائم، لا في اختيار المعبود ولا من جهة أيضا ولا من جهة أخلاقه، انعدمت كثير من غيره. ولهذا جاء في الصحيح يقول عليه رضوان الله، يقول: إذا كنا في سفر ولم نجد صنما احتلب أحدنا ضرع عنز على تراب حتى إذا يبس سجد عليه. يعني يصنع الإله، انظروا إلى هذا العقل البشري، يصنع إله إذا كان في برية ولا يوجد حجر، كأن يكون مثلا في رمال أو نحو ذلك، يحلب العنز حتى تكون على الرمل، ثم إذا يبس اتخذه حجرا يسجد عليه. وهذا إشارة إلى أن الإنسان إذا لم يجعل الله عز وجل له نورا ضل وتاه. اختار واخترع له معبودا لا يعبده صاحب عقل. ولهذا الله عز وجل يرسل الرسل تترى حتى تعيد الناس إلى جادة الحق. ولهذا الأمة محمية وعلى نجاة ما وجد فيها مصلحون على منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. من الأمور المهمة التي ينبغي الإشارة إليها أن الإنسان في بلاغه للناس في مسائل الإصلاح أن يتخذ التدرج في البلاغ. الرسالة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم كاملة. الله عز وجل يقول في كتابه العظيم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الرسالة كملت واكتمل رضا الله عز وجل بمثل هذه الحالة التي مات عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. والواجب على الأمة أن تستمسك بهذه الرسالة كاملة. ولكن إذا كان الإنسان بعيدا عن دين الله عز وجل من الكفار وغيرهم عليه أن يتدرج بالبلاغ، ألا يعطيه الدين جملة، أن يصلح منه أعظم الفساد. أعظم ما يفسد في الإنسان يبدأ به الإنسان. أعظم ما يفسد بالإنسان كحال الإنسان الطبيب، إذا وجد مريضا
وبه جروح مثخنة يبدأ بأشدها ضررا على حياته، أشدها ضررا على حياته. ولهذا ليس من حذق الطبيب أن يعلم أن الرجل فيه مرض في قلبه سيودي به ثم يقوم بعلاج عينه أو ربما بعلاج يده، وإنما يبادر بالأهم. ولهذا أعظم ذنب يعصى الله عز وجل به هو الإشراك. ولهذا يقول الله عز وجل على لسان العبد الصالح لقمان لابنه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. النبي عليه الصلاة والسلام بقي في مكة أكثر من عقد يدعو الناس إلى التوحيد، إلى الأصنام، ما أتاهم بشيء من الشرائع التعبدية، وإنما كان النبي عليه الصلاة والسلام يشرك التوحيد بشيء من الأخلاق، بالدعوة إلى الأمانة والصدق ونحو ذلك. وإنما كان عليه الصلاة والسلام يدعوهم إلى توحيد الله عز وجل. لماذا؟ لأنه أعظم بلاء فيهم. ولهذا ينبغي للمصلح إذا أراد أن يصلح أن يبدأ بأعظم بلاء في الناس أو في الشخص الذي يريد أن يدعوه، ثم يبدأ بإصلاحه. فإذا وجدت مشركا لا تدعوه إلى الإقلاع عن الخمر أو الإقلاع عن الزنا أو الإقلاع عن الكذب أو الغيبة وأنت تعلم أنه يسجد لصنم أو يطوف على قبر، وإنما تدعوه إلى إصلاح توحيده، وأنه مشرك ويجب عليه أن يوحد الله سبحانه وتعالى. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام لما بعث معاذا إلى اليمن قال: إنك تأتي قوما أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فإنهم أجابوك لذلك، يعني إذا رأيت أن حالهم شفيت من هذا ووحدوا الله، انظر إلى ما يأتي بعد ذلك، فأخبرهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في اليوم والليلة. فإنهم أجابوك لذلك فأخبرهم أن الله افترض عليهم زكاة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم. وهذه مسألة التدرج. ولهذا يقول عمر بن عبد العزيز: إنك ما علمت أو أعطيت الناس الإسلام جملة إلا وتركوه جملة. الإنسان الذي بعيد عن الإسلام، وثني، ملحد أو يهودي أو نصراني، ليس لك أن تأتيه بأركان الإسلام كله، وتأتيه بالسنن والمستحبات والسنن الرواتب وقيام الليل وصيام النوافل وأذكار الصباح وأذكار المساء، تأتيه إليه بجملة واحدة، كان ذلك مدعاة إلى ماذا؟ إلى النفرة، مدعاة إلى النفرة. عليك أن تبدأ بأعظم أدوائه فتعطيه دواءه، وهو الشرك، تعطيه التوحيد، ثم تتدرج في ذلك كما كان النبي عليه الصلاة والسلام يتدرج. وهذا ما يسمى بالحكمة. قد يكون الإنسان عالما بالشريعة لكن لا يعرف ترتيب ذلك العلم، ولهذا يقول الله عز وجل: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. الكلام على الإصلاح وأحواله وأنواعه وفضائله مما يطول جدا، ولكن ما زال الموضوع لم يكتمل، ولعل فيما قيل كفاية. أسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق، وأن يصلح لنا ويصلح بنا، وأن يجعلنا هداة مهتدين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.